السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله اليوم نشوفو الدرس الأول ديال السلك الثامنة أي الثاني إعدادي ديال الفيزيك. الدرس الأول هو هذا ليغ كي نو زونتور، يعني الهواء الذي يحيط بنا. في هذا الدرس عندنا واحد الأهداف اللي هما خصنا نعرفو لي برينسيبال كوش دو لاتموسفير، يعني الطبقات الأساسية ديال لاتموسفير، ونعرفو حتى لاتموسفير شنو هو، نشوفو لو غول بروتيكتور دو لا كوش دوزون، الدور الوقائي ديال طبقة الأوزون. خصنا نعرفو أيضا لي موفمون دو لير دون لاتموسفير، أنواع ديال حركات الهواء في لاتموسفير. وفي الأخير أن إكسبليكيو لا نيسونس دو فون، يعني كيفاش الريح كيتولد لينا. أول حاجة لاتموسفير تيرستر، شنو هو لاتموسفير؟ سي ان انفولوب غازوز، يعني واحد الغلاف غازي كي اونتور نوتر بلانيت، يعني كيحيط بالأرض، يعني كوكب الأرض ديالنا فين عايشين، جوسكا 15 كيلومتر دالتيتود، يعني على واحد الارتفاع ديال 15 كيلومتر. فوالا هادي واحد الصورة كتبين لينا هذا قد كامل هاد لي كوش، هادو الطبقات هو الاتموسفير. هو فين كاين الطبقة الأولى الثانية الثالثة، وهذا الكوكب الأرض. هادي هي تشبينا سميه هو راه تيحيط بالكرة الأرضية كاملة. دابا لي كوش دو لاتموسفير تيرستر، أول كوش هي لا تروبوسفير، سي لا كوش أو نو فيفون، يعني هي فين كنعيشو حنايا، الكوش الأولى. دوزيام كوش سي لا ستراتوسفير أو أون تروف لا كوش دوزون، هادي فين تلقاو طبقة الأوزون. عاد كاينة لا ميزوسفير، فهاد لا ميزوسفير إل سوطون جوسكا 80 كيلومتر، et la température diminue à nouveau، يعني توصل واحد العلو ديال 80 كيلومتر و درجة الحرارة تنخفض فيها. ترموسفير لا température augmente à nouveau، فهاد الطبقة هادي الحرارة تترتفع من جديد. كاين هاد ليكزوسفير وهي فين كاين لي ساتيليت. فوالا هادي واحد الصورة توضح لينا مزيان هادشي اللي قلنا دابا. هناهي تروبوسفير هي فين عايشين حنا، الارتفاع ديالها تقريبا هو 10 كيلومتر. ولاحظوا هنايا درجة الحرارة من 15 ناقص 55، يعني نقصات لينا درجة الحرارة. هادي في لاكوش الأولى. دابا لاكوش الثانية ستراتوسفير، نشوفو هنا درجة الحرارة، نلاحظوا بلي درجة الحرارة طلعت لنا من جديد، أوغمونط أنوفو. وهنا فين كاينة لاكوش دوزون. هاد لاكوش الثالثة لا ميزوسفير، هنايا تنشوفو بلي عاوتاني درجة الحرارة هبطات لينا من جديد من ناقص 3 ناقص 80. وعاد هنايا عاوتاني الترموسفير، هادي هي الحرارة مهناش تطلع الحرارة، مهناش ترتفع درجة الحرارة. والإكزوسفير فين كاين لي ساتيليت، هما لي ساتيليت هنايا. دابا الأدوار ديال لاتموسفير. هاد لاتموسفير عندو بزاف الأدوار، منهم il maintient une température pertinente au développement de la vie، يعني كيما حنا واحد درجة الحرارة اللي ملائمة باش نعيشو. كاين il contient de l'oxygène ديوكسيجين nécessaire à la respiration d'être vivant. الاتموسفير كيحتوي على الأكسجين، كيف ما كتعرفوا الأكسجين راه ضروري للحياة. و عاد آخر حاجة هاد l'atmosphère il contient la couche d'ozone qui absorbe les rayons solaires dangereux، يعني هاد الاتموسفير كيحتوي على طبقة الأوزون اللي كتمص لينا لي غيون دونجورو، الإشعاعات الخطيرة الشمسية، الإشعاعات الشمسية الخطيرة. مي ليس باسي لي غيون نيسيسير à la vie، ولكن تيخلي هادوك لي غيون نيسيسير، يعني الإشعاعات الضرورية للحياة، تيخليهم ليس باسي، تيخليهم يدوزو. مي عقلو على هاد الدورة ديال الأوزون راه مهم بزاف. نسولوكم من شي حاجة، il absorbe les rayons dangereux et laisse passer les rayons nécessaires. دابا نشوفو لي موفمون دو لير.
عندنا دو تيب دو موفمون، لي موفمون فيرتيكال اي لي موفمون هوريزونتال، يعني لي موفمون العمودية والأفقية. قبل ما نبداو نشوفو لي موفمون خصكم تفهمو واحد البرانسيب مهم ديال الديبلاسمون ديال يعني الهواء كيفاش كينتقل. الهواء تينتقل من المنطقة ذات الضغط المرتفع إلى المنطقة ذات الضغط المنخفض. هذا برانسيب ديال ديبلاسمون دو لير. عقلوا عليهم مزيان حيت هو باش نخدمو دابا نشوفو نفهمو لي موفمون دير بصفة عامة. لي موفمون فيرتيكال دو لير، الحركات العمودية للهواء، sont dus aux variations de température qui entraînent des variations de pression. هما نتيجة ديال التحولات أو تغيرات في درجة الحرارة التي هي تسبب تغيرات في الضغط. يعني هاد لي موفمون فيرتيكال يعني الحركات العمودية ديال الهواء هما نتيجة لواحد التغيرات في درجة الحرارة اللي كتحكم في الضغط. يعني الحرارة كتحكم لينا بالضغط. لا طومبيراتور سوا تطلع سوا تهبط، يعني سوا تكون لا طومبيراتور طالعة إليفي سوا هابطة إي باس. ملي كتكون عندنا لا طومبيراتور طالعة إي إليفي تيكون عندنا ليغ إي شو سخون، ليغ شو ليجير بلو ليجير يعني خفيف بزاف. ملي تيكون خفيف يعني راه سيليف أو نو تيطلع لينا الفوق، مادام هو خفيف راه تيكون ساهل يطلع. ملي تيطلع ليغ فوق تيكري لنا واحد لا زون دو باس بريسيون، كرياسيون دون زون دو باس بريسيون. هادي من جهة. من جهة أخرى ملي تكون عندنا لا طومبيراتور باس يعني تكون عندنا درجة الحرارة منخفضة، ليغ تيكون عندنا اوتوماتيكمون تكون عندنا بارد حيت لا طومبيراتور هابطة. و ليغ فخواد اي بلو لورد تقيل بزاف، مادام هو تقيل يعني داك الثقل ديالو تيهبطو لتحت، ديسون اون با تيهبط لينا لتحت. ملي كيهبط لتحت كتخيل لنا واحد لا زون دو هوت بريسيون. فوالا هادي واحد الصورة واحد الشيما تشرح لنا مزيان داكشي اللي عاد قلنا عاد دابا. قلنا ليغ شو خفيف تيطلع الفوق ها هو تيطلع، و ليغ فخوا تيهبط مادام هو تقيل. يعني قلنا هاد لي موفمون دير ها هو موفمون فيرتيكال يعني عمودي، ها هو تيهبط من الفوق تيهبط لتحت و هذا من التحت تيطلع الفوق. هذا هو لو موفمون فيرتيكال ديال ليغ عمودي. الصورة هادي دابا لي موفمون اوريزونطو دو ليغ يعني الحركات الأفقية ديال الهواء. باش نبرهنو لهاد الحركات الأفقية درنا واحد التجربة اللي هي شدينا واحد دو بواط سيلندريك حطينا بعدين شوية على بعضياتهم، ومن بعد شنو درنا سوفلينا يعني درنا واحد السوفلاج في لا زون اللي بيناتهم. من بعد قالك بوكو لي بواط من بعد لي بواط تيقربو تلاحظوا بلي البواط تيقربو لبعضياتهم. يعني مادام هما قربوا لبعضياتهم دابا هما هكا يعني راه جا واحد الريح اللي هو افقي ماشي عمودي افقي جا مليح هو اللي دور لينا هاد دي سيلندر باش قربوا من بعضياتهم هما دائريين. يعني غير واحد الريح جا وتفاهم وقربوا من بعضياتهم. يعني بوكو لي بواط سابروش دي دوخ يعني واحد الريح جا قربهم. يعني كيل تيب دو موفمون دو لير اكسبيريونس ميتر يعني شمن تيب ديال لير موفمون دير شمن موفمون لي يعني الموفمون افقي يعني افقي هو اللي جر لينا هاد لي بواط. فاش درنا واحد لو سوفلومون اونتر لي دو بواط شنو وقع؟ كرياسيون دون زون دو باس بريسيون. واحد لا زون دو باس بريسيون تكريات لينا. وحنا كنعرفو بلي ان الهواء ينتقل من المنطقة ذات الضغط المرتفع الى المنطقة ذات الضغط المنخفض. حنا عندنا هنايا لا زون هوت بريسيون كرينا واحد لا زون دو باس بريسيون يعني اوتوماتيكمون ليغ غادي
تحول لنا من هاد المنطقة لهاد المنطقة هادي فواحد الحركة اللي هي أفقية، هي اللي غتأدي للديبلاسمون ديال هاد لي دو سيلندر. دابا نشوفو لا نيسونس دو فون، كيفاش الريح كيتولد لينا. ان فون est un mouvement de l'air. الريح هو واحد الحركة ديال الهواء se déplace d'une zone de haute pression، تيمشي لواحد المنطقة ذات الضغط المرتفع كنسميوها أيضا anticyclone vers une zone de basse pression، تنسميوها أيضا dépression. فوالا هادي واحد الصورة اللي كتبين لنا بمجموعة واحد المناطق. هاد المنطقة هادي، هاد المنطقة هادي، كل منطقة عندها واحد لا فالور، واحد القيمة ديال الرقم ديال الضغط. مثلا هادي عندنا 980 هكتو باسكال، هادي 985، هادي 990. إلا كتشوفو هنايا عندنا 980 975 الضغط هنا غادي وكيطلع. حنا شنو قلنا على الهواء؟ الهواء كيمشي من المنطقة ذات الضغط المرتفع للضغط المنخفض، يعني هو ديما يمشي فواحد المنحنى اللي هو ريغريسيف، يعني منحنى تيهبط لتحت ديال الضغط، منحنى ريغريسيف. دابا هنا عندنا المنحنى كيفاش غادي تيطلع، يعني غادي يبقى يمشي لينا من هنا ويبقى هابط، يعني الريح يبقى غادي وتيهبط لينا. بالعكس هنايا فهاد الصورة هنايا عندنا لا زون هنا 1025 1025 1020 1015، يعني هنايا غيمشي لينا العكس، غيبقى غادي من هنا وغيطلع لهنا يطلع لهنا، يعني غيبقى غادي تيخرج. هو هاد السهم اللي كيبين، يعني بيطلع من هاد لازون يمشي لهاد لازون، من هاد لازون يمشي لهاد لازون، وهنا غادي يمشي من هاد لازون يدخل لهاد لازون يمشي لهاد لازون هدا تمشي لهاد لازون. هادي واحد الصورة أيضا كتوري لنا نفس الصورة اللي شرحنا قبيلة دابا. هاي هنايا 1030 1025، هنا الضغط غادي تينقص من هاد لازون لهاد لازون، الريح يمشي اوتوماتيكمون من هنا لهنا. هنا العكس، هنايا الضغط اللي منخفض كاين هنايا، وهنا الضغط مرتفع، يعني غادي يمشي من هنا ويبقى غادي يرجع للسهم. السهم تيبين لنا بلي الريح غادي من هنايا. فوالا هادشي اللي كاين.